اهلا بيكم في فيديو جديد ووصفه جديده، وجايبه لكم وصفه النهارده انما ايه، صينيه لحمه مشويه بالخضروات. بس حكايه ريحتها بجد تجنن. وقبل ما نبتدي الوصفه بتاعتنا، اللي اول مره بيشوفني انا اسمي سام، واشتركوا في القناه عشان يوصلكم كل جديد. ولو عجبكم الفيديو لايك وشير، ويلا بينا على الوصفه. انا نص كيلو لحمه ومقطعاها انا شرايح رقيقه حوالي سنتي كده عشان ما تاخدش سوا، تستوي بسرعه. وديت القطعيه دي اللي هي اسمها الريب اي، اللي هي المدوره ديت. ده نص كيلو. هنحط عليه مش هنحط توابل كتير وحاجات من دي كتير. ديت السبع بهارات، نص معلقه ملح، اقل من نص معلقه فلفل اسود، اكتر من نص معلقه بابريكا. وهنقلبهم على بعض كويس. بعد ما قلبناهم كده هناخد عليهم قد معلقه زيت بالشكل ده وهنركنهم. وتعالوا بينا نعمل الخطوه اللي بعد كده. بصلايه كبيره واتنين مشرم، ودول اختياري لو ما عندكيش مش مشكله. طماطمتين، فلفل احمر، ليمونه، بصلتين متوسطه، وجزرايه، وثلاث فصوص توم. وتعالوا نشوفوا. طبعا لو عايزه تزودي خضار ممكن تزودي. هنقطع الخضار كله. هنقطع الجزر كبير شويه، يعني مش رقيق قوي بالشكل ده. شايفين سمكه اهو. هنيجي على البطاطس برضو هنقطعها بنفس الطريقه. بصي هنقطعها كده، هي عايزينها مش حتت رقيقه، لا عايزينها كبيره شويه. انا هعملها كده عشان هقسم كل واحده نصين. شايفين بصوا الخرط بتاعتها كبيره ازاي، عشان ما تتهريش وتاخد سوى اللحم. وهنقطع البطاطسايه التانيه بنفس الشكل. وهنجيب المشروم بتاعنا. المشروم ده قيمته الغذائيه عاليه قوي على فكره. الليمون على فكره بيديله مزازه وبيديله طعم حلو قوي. لو في اي زفاره في اللحمه بيضيع كل الزفاره. والثوم، طماطم هنقطعها برضو جوانح كده، وفلفل احمر، وشويه سبع بهارات، ونص معلقه صغيره ملح، والملح ده طبعا حسب الرغبه، ونص معلقه فلفل اسود. وهنقلبهم على بعض كده. بجد بتبقى تحفه كده. الصينيه بتاعتنا جاهزه. وهنجيب اللحمه بتاعتنا وهنحطها على الوش بالشكل ده. ومعانا قرنين فلفل اخضر هنحطهم كده. نص معلقه صغيره هنحطها على الوش كده. زبده او سمنه. وهنجيب ورقه زبده وندخلها جوه كده، ونحط عليها ورقه الالومنيوم. لو عندك شوربه حطي نص كوبايه شوربه، بس هو الخضار هينزل ميته. على فرن على درجه 350. دي الصينيه بتاعتنا بعد ما قعدت في الفرن ساعه وربع. شايفين الجمال بقى ده؟ ما حطينالهوش ولا نقطه ميه، وشايفين فيه صوص اهو لانه متغطي كويس، وكل الخضار نزل ميه. بجد بجد طعم وريحه.